الجنسين، الجندر، كذا وكذا. فده برضه مهم جدا انه الناس، يعني هسه في مجتمعات الجلسة بتاعتنا ما بنقدر. احنا اول امس مشينا لمنطقه، ما داير اقول اسمه، مشينا لمنطقه، لا، جزيرة ده في زغاريد، في حاجات كثيرة جدا، لكن مشينا لمنطقه ثانية ما شفنا مرأة خالص، ما شفنا مرأة. مشوا الا معانا الشباب. الا الشابات اللي مشوا معانا ديل، غير ديل ما في زول. ما في زول ثاني. هاي وين ما في زول خالص، ظهرت كله كله. عادات تقاليد. ف which is very bad. طبعا عادات تقاليد ده ما صح، كويس؟ صحيح، الزول طبعا هو الانسان بينسجم مع عاداته، مع تقاليده، مع حاجات زي ده كده، لكن برضه طالما لقيت الترند الناس ماشي الاتجاه، برضه لازم تعمل الكلام ده. وبعدين انت منو كلفك كاخوي؟ مثلا انا كان بافتراض انه قاعد بيتكلم بصوت انثى، انت منو كلفك تدخلني في البيت، تقفلني وتمشي تفتش لي اكل انا باكله؟ يا اخي انا داير اكل براسي، لانه الله ما اداك مخك في مخي انا في مخك انت، مش كده؟ الله ما خت العقل بتاعت البت ده في راس ولد. طالما مخي ما خدته في راسك ده، انا مسؤول من نفسي، مش كده؟ في حاجة زي ده المفروض. انا جيت لحد ما وصلت هنا ما شفت مرة. انا زعلانة من الناظر، يعني انا من اشد الداعمين للناظر ولقضيته، لكن ما شايفه مرة. يا جماعة الكلام ده ما صح، الكلام ده ما صح، طلعوا نسوانكم. لكن الليلة مثلت المراة لانه انا مرة، وجيت هنا حزنت جدا انه انا ما شفت مرة. الحاجة دي ما كويسة يا اهالي في البيجا، طلعوا لنا المراة. المراة هي القايده، المراة هي الاستاذة، المراة هي المعلمة، المراة هي المربيه، المراة امكم واختكم، لازم تطلعوها لنا برا. الناظر ترك المرة الجاية دايرين لنا 10 مرة، دايرين لنا 10 مرة واقفين في المنصة الامامية.